هذه عندنا هنا واحد الحلوى صيدتها ديال النخاله، قطعت منها الطريفات طلع طيبه. فهذه غندير واحد الحلوى بلا فران، قطعت الطريف. غنزيد معاهم هاد العجين ديال كاوكاو مهرمش وفيه خلط معاه بالعسل. ودابا غادي نخلطهم بالحليب. غندوزهم في الشوكولاط بيض هاد الصبيعات هكا. وهادو غندوزهم هنا في الشوكولاط بيض. صافي دابا نخليهم يبردو تينشفو ونديرهم في الكواكط. واحد باقي منشفش نديرو عليه هاد اللوينات باش ديكوري البيت. حليب نوجدات